ستيج مهمة جدا زي ما بنعرف، لما زي ما هو مهم الاناليسيز، ديزاين، كودينج، لازم نعمل تيستينج. وحندرس طبعا التستنج لحاله is a complete course، ممكن نقعد فصل كامل نحكي عن التستنج. فإحنا بناخذ مقدمة بسيطة عن التستنج هنا وهناك وبعض المفاهيم الأساسية المهمة جدا. Testing is intended to show the program does what it intended to do for and discover any issues. إذا testing هذا definition له تعريفه، هدفه الأساسي يقصد إلى إنه يفرجيني تمام هل البرنامج اللي أنا سويته مطابق زي ما انطلب مني، والأخطاء الموجودة فيه كلها اكتشفتها before I put it in use، يعني قبل ما أبلش استخدامه. When we test a software you execute the program with some artificial data. بصير أنا بعض الداتا الصناعية وبعض الداتا اللي يعني الذكية بصير أدخل بيانات معينة، بدل ما أدخل مثلا كاركتر بحط سبيسز مشان أتست بيمسكها ولا لا، بيقبلها ولا لا. فالتستنج هو بصير أنت تفكر بإدخال بيانات معينة ومختلفة مشان نشوف هالبرنامج بيشتغل أو لا. You can check the results on test by finding errors، إذا في أي anomalies مشاكل فيه اللي هي بتعارض مع الفانكشنال والنون فانكشنال attributes لهذا البروجرام. التستنج can reveal the presence of error not their absence، بيكتشف هاي الايرورز وبيطلعها للوجود بحيث احنا نحل هاي المشكلة. Testing is always part of part of general verification and validation اللي راح ندرسهم اليوم أيضا. هذا التستنج اللي احنا عرفناه بشكل سريع له two goals، رقم 1 ورقم 2، هدفين. الهدف الأول بيعمل demonstrate للكاستمر للديفلوبر and customer that the software meets its requirements. السوفت وير اللي أنا سويته بيحقق وميتينج الريكوايرمنتس اللي انطلبت مني، طلب مني 1 2 3 4. هدف التستنج يثبت انه ال1 2 3 4 موجودات بهذا السوفت وير وتم تحقيقها تمام. فبتست انه هل every requirement و every feature انطلبت مني تحولت الى system features، مجموع هاي الفيتشرز مع بعضها اموره تمام ما فيه مشاكل، بحيث انه البرودكت النهائي يكون اوكي و100%. الهدف الثاني من أهداف التستنج is to discover the situation in which the behavior of the software is incorrect أو undesirable أو don't confirm with specification، يعني finding errors تمام. حنعرفها بطريقة ثانية الآن اسمها finding error. يعني الهدف الأول تأكد إنه هل السوفت وير حقق اللي طلبه الكاستمر. الآن هذا السوفت وير اللي حقق اللي طلبه الكاستمر هل فيه أخطاء؟ إذا يس ألاقيها وأحلها. هل في شيء incorrect غير صحيح ألاقيه وأحله. هل في شيء undesirable مش اللي أنا بدي إياه والمرغوب فيه بلاقيه وبحله تمام. يعني هذول الهدفين الأساسيات لها التستنج بشكل عام. بمعرفتنا لكل هدف من الأهداف بيأخذنا لمفهوم جديد داخل التستنج اسمه verification و validation، رح ندرسهم الآن. ولكن الهدف الأول leads to بيؤدي إلى validation testing. validation testing إنه هل السيستم اللي أنا سويته is actually valid مقارنة مع الطلبات اللي طلبها الكاستمر. أرجع باك الجول الأول هل هو meet requirement. إذا الvalidation بيتأكد إنه هل الكاستمرز ريكوست valid are okay كلهم اتحققوا وموجودات قبل ما أنا أبلش استخدام السوفت وير. أما second goal leads to بيؤدي إلى defect testing. defect testing يعني expose defects، يكتشف الأخطاء والعيوب والمشاكل والerrors. so I need to find them out, clear them out وأتأكد إنه ما في عندي أي errors موجودة بهذا السوفت وير. إذا two goals هدفين بيؤدوا إلى two things validation testing and defect testing. Validation testing to demonstrate to the developer and to the customer that the software meets the requirements، وهذا كان goal 1 قبل شوي تعريفه تقريبا. Successful test shows the system operates as intended كما هو مقصود وما كان الهدف منه. Defect testing to discover faults
عيوب، أخطاء، مشاكل errors defects in the behavior of the system بطريقة تصرف السيستم، تمام، بما فيها تعارضها مع طلبات الكاستمر، وبيساعدني to perform هاي الانكوركت وأحل هاي الأخطاء وألاقي لها حل بحيث ما تظهر هاي الأخطاء للكاستمر. إذا أعطيكم مثال، كاستمر طلب مني نظام مكتبة، فالفاليديشن تيستينج بيعمل لي تيست انه هل اللي طلبه الكاستمر بنظام المكتبه من الاعاره والارجاع واللوجن واللوج اوت والاتلاف اتحقق، موجود، intended، مقصود ومطلوب، يس زي ما طلبه الكاستمر. هذا اسمه validation testing. على نفس السوفت وير بدي اعمل شيء اسمه defect testing. defect testing بدي الاقي في اخطاء وعيوب اثناء تصرف السيستم وتصرف الفانكشن، يعني هل اللوجن شغال صح؟ هل عملية الإعارة والإرجاع شغالة صح ولا باجي أعمل إرجاع بظل الكتاب على اسمي؟ هل عملية الإتلاف أوتوماتيكلي صايرة صح ولا لا؟ هل عملية تزويد بالكتب وشراء وعطاءات شغالة صح عن طريق السيستم ولا فيها عيب معين، بحط سعر بالدولار بحطه باليورو، تمام؟ ففي خطأ، فبكتشف هاي الأخطاء والديفكتس وبحل هاي المشاكل على هذا السيستم. إذا على نفس السيستم بطبق validation testing وديفكت تيستينج. واحدة هدفها عام الفاليديشن تيستينج، انه تأكد انه هذا السوفت وير زي ما طلب الكاستمر. الديفكت تيستينج هو اللي بيركز على الديفكتس اكثر وعلى العيوب وعلى الاخطاء. المقصود في الانبوت، يعني بعمل بعض الانبوتس على السيستم، بشوف الاوتبوت فيها مشاكل او لا، الانبوت الثاني على السيستم بيعطيني اوتبوت ولا لا، بحط اليوزر نيم انبوت كله سبيسز، بشوف الاوتبوت شو بصير، بينمسك الخطأ ولا لا، بيطلع خطأ او لا، بحاول اعمل لوجن على السيستم بدون يوزر نيم ولا باسورد وكبست لوجن، شو الاوتبوت والايرور مسج بيعطيني ولا ما بيعطيني، تمام. بهذا المنطق انا بظل اعمل input على السيستم to validate and reveal اذا في اي presence او اذا في اي اخطاء. That takes us also ل الvalidation والverification. Verifications are we building the product right؟ يعني هل احنا عم نبني السوفت وير بطريقة صحيحة؟ والvalidation are we building the right product؟ يعني البرودكت اللي بدون أي أخطاء. فالverification بيأخذنا للverification testing والvalidation بيأخذنا للfault testing أو defect testing. فمن باب الفلسفة V&V verification and validation. verification we verify are we building product right بطريقة صحيحة زي ما طلبوا الكاستمر. أما validation are we building the right product، يعني product شغال وأموره تمام وما فيه أخطاء. هذا ما يسمى verification والvalidation. Verification and validation aims to establish the confidence، الثقة that the system fits its purpose. تمام. Depends on the system purposes, user expectations and marketing environments. ففي عندي software purposes, user expectations and marketing environments. software purposes, the level of the confidence depends on how critical the software is to the organization. user expectations انه there's a low expectation certain kind of softwares ما يكون فيه اي مشاكل. marketing environment, getting the product to market early and may be important than finding the defect in the program itself. يعني verification and validation، اني اعمل validate واعمل verify بيساعدني دائما اتاكد هل السوفت وير حقق البيربس تاعه، وبالنسبه لليوزر والكاستمر والماركتينج والانفايرمنت والشركه نفسها. عشان هيك لازم دائما اعمل verification and validation على اي سوفت وير انا بدي اشتغل عليه. part of the testing as a concept، في شيء اسمه testing اللي احنا درسناه الى الان، وفي شيء اسمه inspection. ففي عندي concept A وفي عندي concept B. اللي حكيناه قبل شوي وكثير منه ينطبق على التستنج، وإشي بيشبهه تماما بطريقة أو بأخرى اسمه inspection. الانسبكشن بصير على المراحل اللي قبل الكود، يعني أنا بتست الأناليسز وبتست الدايجرامز وبتست التحليل وبتست الديزاين، أي شيء قبل الكود بنسميه inspection، بطلنا نسميه testing.
concerned with the analysis of the statistical system, problems, designs، أي شغلات بتست الدوكيومنتيشن، بعمل كود أناليسيز وليس كود، كل هذا اسمه software inspection. تمام؟ أما software testing concerned with the dynamic verification اللي هو actual code نفسه، running execution للكود، بعمل عليه الفيريفيكيشن والفاليديشن وبطبق عليه الجولز تاعت التستنج in the first place. إذن software inspection هو عملية تستنج ولكن للمراحل الإيرلي من السوفتوير ديفلوبمنت لايف سايكل زي الاناليسيز والديزاين والدوكيومنتيشن. software testing هو عملية تستنج للسوفتوير ولكن للإكسكيوتابل part of the software. زي ما انتم شايفين الانسبكشن is بعمل فحص للريكويرمنت، فحص للاركيتكتشر، فحص لليو ام ال ديزاين، فحص للداتابيس سكيما، بعمل بعض الفحوصات على الكود ستراكشر، ولكن التستنج بيسكلي از على البروجرام او الاكسكيوتابل كود. تمام؟ اذا very clear الانسبكشن A يحدث فقط على اي شيء قبل السوفت وير او قبل الكود، اما التستنج فبصير انسبكشن دايركتلي على البروجرام والانسبكشن بيصير على الكود itself. اوكي؟ اذا السوفت وير انسبكشن حكينا examining the source representation، ارجع باك، examining the source representation, examining different things but does not require executable system، لأنه أنت بتست ال UML، بتست ال requirement، بتست ال design، بتست ال configuration، تعمل ال test data، هذا applied وين؟ يطبق وين؟ ال inspection. إذا inspection is testing everything before executable code، testing the database schema، testing the ER diagram. تمام؟ all this considered as an inspection. Advantage of inspections بقدر بدون ما أمر عليهم، probably you can read it later, but you don't have to concern about the interaction بين الإيرورز لأنه هو static، بتلاقي الإيرور بتصلحه بالدايجرامز والفحوصات. Incomplete version of the system can be inspected without any additional cost لأنه ما بتحتاج tools معينة تعمل تست للإكسكيوتابل program فالكوست أقل. Inspection can be considered broader quality attributes. broader quality attributes بتفحص إنه هل الديفايس أو هل هذا الديزاين portable، هل هذا الديزاين reusable، هل هذا الديزاين maintainable. تمام؟ فبعض الستاندرد بسموها quality attributes أيضا تفحص عن طريق الانسبكشن. Inspection and testing are complementary. complementary يعني تكامليات وبيكملوا بعض. فالإنسبكشن ليس منفصل عن التستنج والعكس صحيح، وإنما A اللي حسميناه inspection و B التستنج اللي درسناه من بداية التسجيل والمحاضرة complementary بيكملوا بعض. They are not opposing verification وليس عكس بعض. تمام؟ inspection في عندي design analysis requirement and so on كله بفحصه باستخدام الانسبكشن. وصلت عندي الامبلمنتيشن بفحصه باستخدام التستنج وانواع التستنج. Both should be using during verification and validation process. إذا أثناء أنا بعمل V&V بدي أعمل inspection and testing. Inspection can be check and conformance according to specification but not conformance with the customer's real requirements. Inspection cannot check non-functional requirements زي usability, performance, availability، هذولا ما بينفحصوا باستخدام الانسبكشن، وهاي معلومة VIP very important point نسميها إذا صح الاختصار. non-functional requirements زي security, reliability, usability, availability لا يفحص باستخدام الانسبكشن وإنما يفحص باستخدام التستنج اللي هي المرحلة B. تمام؟ إذا السوفت وير تيستينج بروسيس بشكل عام بعمل أنا ديزاين للتست كيسز. هاي التست كيسز بعملها prepare للتست كيسز. How do I prepare a testing process؟ بعمل prepare للتست داتا اللي أنا بدي أتستها. هاي التست داتا اللي أنا بشتغل عليها بعملها run على البروجرام،
بشوف ايش النتائج اللي بتطلع معي، بقارنها مع النتائج الحقيقية والواقعية. إذا الأمور تمام فبيطلع معي التست ريبورت كامل. تمام. إذا عشان أعمل ديزاين أو عشان يعني أرسم رسمة التستنج كيف بتصير، فبعمل ديزاين للتست كيسز، بريبير للتست كيسز، رن لهاي التست كيسز، وبقارن النتائج المتوقعة مع النتائج اللي طلبها الكاستمر مع النتائج الحقيقية اللي طلعت. بعد هيك بيطلع عندي في شيء اسمه تست ريبورت بنهاية مرحلة التستنج، والتي تشمل التستنج والإنسبكشن. في دائما شيء اسمه تست ريبورت، في عندي ريبورت متكامل شو وضع هذا السوفت وير من ناحية التستنج، الفيريفيكيشن والفاليديشن بروسيس، الداتا اللي طبقتها، التست كيسز اللي عملتها، نتائج التست كيسز باس اور فيل، كله بيكون بهذا التست